أهلا بكم مشاهدي القناة، مرحبا بكم في فيديو جديد. وكما كان متوقعا، الكاف في قلب فضيحة جديدة بعد تأجيل كان 2025 بالمغرب إلى سنة 2026. الكاف التي تورطت بمنح التنظيم لدولة غير قادرة على ذلك وجدت نفسها مجبرة على التأجيل، والسبب الأول هو عدم جاهزية ملاعب المغرب لحد الآن. الكاف إذن صارت هيئة حاضنة للفساد والفاسدين، حيث أعلنت عن تأجيل الكان بسبب تزامنها مع كأس العالم للأندية 2025 التي تقام بين 15 جوان إلى 13 جويلية، والتي ستحتضنها الولايات المتحدة الأمريكية. لكن في الحقيقة أو الحقيقة غير ذلك، فالكل كان يدرك ويعلم بأن المغرب غير جاهز ولن يستطيع تجهيز ملاعبه لاحتضان الدورة. والسؤال الذي يطرح نفسه وبإلحاح شديد: أين هي تلك اللجنة الألمانية التي قيمت الملاعب آنذاك وزارت البلدان والملاعب والمنشآت والبنى التحتية، وكان التنقيط الأكبر لصالح المغرب، في حين أن المغرب لا يمتلك ولا ملعبا جاهزا للحدث الإفريقي وإعطائها شرف التنظيم في وقت الجزائر جاهزة، وأثبتت ذلك خلال استضافتها للشان وكاني الشباب. أسئلة كثيرة أترك لكم حرية الإجابة عليها في التعليقات. شكرا لكم على المشاهدة، إلى فيديو آخر بحول الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.